هلا الزغبي وماجي كيو لبسوا نفس الفستان، فمين كان الأحلى عليه في فقرة Who Wore It Better؟ أنا بيطلع عليها أحلى؟ طب ده إحراج، ليه نقول كده طيب؟ أوكي يلا، يلا بينا. هلا بصراحة أنا بحب نوال، كل شي بيلبالها. لا ماجي. I love نوال، she's a... She's amazing. She's a fashion icon, I think. أكيد نوال الزغبي. أحس إن أنا أفضل عن نفسي ماجي. أرقى. No, I like it. يعني دغري لما بتطلع على الموضوع. أنا بحب شكل اليوروبيين، ما أعرفش. مكياجها أحلى، شعراتها أزبط. مش عاجبني لون بشرتها مع لون شعرها، حاسة إنه كتير it's matching. كشعر كتير حلو، ستايل على جنب مع الويفي كتير كتير مرتب، والميك اب كتير حلو لابق لها يعني. شعرها I love the look. She's like عن جد بيقولوا عنها نجمة ذهبية، عن جد she is. شعرها بعقد، look دايما up to date. بحبها كتير، so ما في ما نقيها. I prefer Maggie's look because I love the way her hair is naturally falling on the dress and I think she's very slender and tall, so I think it suits her very well. حبيت عليها أكثر الدريس، حسيتها مور فاشن وشعراتها أحلى هيك مع دريس يعني. لازم مع هيك دريس مش كتير تعملي شي اوفر بشعرك، تخليه كتير سامبل وبيج ويفز كتير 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 حلو. ما حبيت الميك اب طبعا مايكي، ما حبيت لانه لون شفايفه ما عجبني. انا مش من الناس اللي بيفضلوا اللون الاشقر، يعني انا اميل اكتر للبنيات والكارمل واللي بيسموه الموكا هير، الموكا براون هير، الكوفي هير. فانا I'd rather go مع الشعر البني اكتر. كتير خفيف، كتير خفيف الميك اب، هي شوي كتير ضعيفة. still she's sexy, she's hot, but yeah. نوال بالبلوند هير عطي كتير هيك حياة للدرس. هو بصراحة لا، أنا بحب البرونات أكتر وبحسه بيقبل البرونات أكتر، وإذا شعر مرفوع لفوق عشان عندك كتير ديتيلز من هون عشان يبين أكتر. بس نوال هي she'd wore it better I think. I think I don't like the way her hair is covering her face. I think it's hiding her makeup, which is actually very nice. حسيت مع هيك دريس إنه كتير أوفر الشعر. هلا حلو، مش عم أقول إنه بشع كتير، بس هيديك أكتر جسم عاطي حقه أكتر للفستان. نوال الزغبي. So Megan Q هي الفايزة و I don't know, I love the style. نوال الزغبي. نوال الزغبي. For me, Maggie is the winner. She is my favorite because she's gone for a very elegant look. Maggie? لا ما ارضاش، لا نوال قمر، واللي احنا انا بشجع الناس العرب خلاص، مش عايزين ماجن، لا لا نوال احلى. من حبيبي انا رد علي وقول انت اللي بحبه انا، انت اللي بحبه انا. لو غبت دقيقة بتألم والناس سمع عنك تتكلم، ما في بجماله حدا عمري بغرامه ابتدى.